ترجع بالكرة للخلف في وسط الميدان ليوصلها عند خالد مجدي. خالد يلعب العرضية لكن لم تكتمل الكرة، ترجع لمصلحة اللاعب بوزيد. دينو بيتر قوي من دينو، هدف أول لمصلحة النصر، جول، تقدم واسبقية وأفضلية لمصلحة فريق النصر. شوف التسديدة قوية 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 صعبة على جمال، وتكتب بعنوان هدف أول لمصلحة فريق النصر بتقدم وأفضلية نصروية في اللقطة الماضية. بعد هذا الهدف مشاهدينا الكرام اضمن لكم باننا سنستمتع كرة مصلحة فريق النصر. علي ميمون يلعب العرضية، مصطفى حمزة ابعاد، لا زالت الكرة مع ريبابل مع اللاعب بوزيد تادش قوية، لم تكتمل الكرة، ترجع في وسط الميدان، تسديدة ضعيفة من سفيان تشيكو. عند هدف اللقاء عند دينو بيتر النيجيري خطير، النيجيري خطير، النيجيري يحاول مرور، حطها في القائم الثاني. خالد مجدي براسية يحاول اعادتها لبوزيد لكن الكرة الماضية رزق اللي يلعبها طويلة في البحث عند اللاعب بوزيد دادش، يصل الكرة عند خالد مجدي، لا زالت الكرة خالد مجدي، خالد بالكنترول، لا زالت يوصل الكرة في جهة خالد مجدي، تسديد من خالد مجدي لكن صعبة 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 الكرة الماضية من خالد مجدي. ثانية لا زالت مصلحة فريق النصر، كرة هنا وهناك، نقلات ولا أروع لفريق النصر. ماذا شرح حكم اللقاء؟ خالد مجدي، خالد مجدي بالمراوغة، وصل الكرة عند دينو بيتر، تمويه عند حسام العباني، حسام العباني يلعب عرضية في القائم الثاني، لا زالت الكرة خطيرة، يرجع بالكرة خالد مجدي، خالد في الجهة اليسرى، خالد يلعب الكروس والعرضية، خالد مجدي بالرأسية لكن ابعاد، اسيان ابعاد ثاني. لا زال فريق النصر يضغط في هذه الثواني، تتطور الى حد الان. الشمخ العبيدي يوصل الكرة عند بوزيد، يمشي دادش، دادش يراوغ يلف يدور، لا زالت خطيرة مصلحة فريق النصر. تشيكو قوي من تشيكو، مرت من سفيان بن عمران. شوف الإعادة، شوف كرة الشمخ العبيدي مع اللاعب بوزيد دادش والمراوغة والتمويه، وهذه كرة اللاعب سفيان بن عمران قوية قوية قوية. يوصل كرة عن دينو بيتر النيجيري، ممكن يمر، ممكن يعدي النيجيري باليسارية، النيجيري يحط الكرة النيجيري لكن خطيرة. خالد مجدي قوية من خالد لكن الكرة ابعاد وحيد في هذا اللقاء. شوف التسديدة قوية لكن اصطدمت. لا زال النجم النيجيري يقدم في اللقاء والأروع إلى حد الآن. وصل الكرة عند خالد مجدي، خالد بالكنترول والاستلام، خالد معنا سور فلي، خالد ممكن يمر، خالد بالتسديده، خالد مجدي خطيره من خالد مجدي في اللقطه الماضيه. شوف اللي عاد، شوف الريبلي، تسديده خالد مجدي لكن ابعاد طيب، لا زالت لكن خاطئه، ترجع لمصلحة فريق النصر مع الشامخ العبيدي. يوصل الكرة عند بوزيد، دادش لا زال، دادش يحاول، دادش قويه من دادش لكن الكرة مرت. الشوط الاول شاهدنا عدة فرص من هذا المهاجم بوزيد دادش، وكذا القضية أعلن حكم اللقاء حمزة تموني براسية ثانية. كرة هنا وهناك، لا زالت الكرة مصلحة فريق النصر، تلعب للنصر لكن جمال سلطان في الموعد تلعب. شوف الكرة الماضية من سفيان بن عمران تشيكو، كذلك شاهدنا يمينية خالد مجدي، خالد حتى عند اللاعب دادش خطيرة من دادش لكن جمال سلطان أنس ورفل عرضية في القائم الثاني، وجدي سعيد لا زالت لمصلحة الأخضر، مصطفى حمزة لا زالت الكرة خطيرة مصلحة خالد صاروخ وجواد رزق، أي بارات وأي تصدي من جواد رزق أسبقية. ترجع الكرة عند بوزيد دادش، بوزيد تقدم بوزيد، خطيرة مصلحة فريق النصر مع خالد مجدي مرت باب الأخيرة والفرصة الخطيرة لفريق الأخضر. كرة اللاعب خالد الصاروخ يمينية لكن جواد رزق، أي براد وأي تصدي ولا أروع. أمامنا كرة الإعادة في اللقطة الماضية لفريق النصر بين خالد مجدي واللاعب أكيد بوزيد دادش لكن الكرة مرت بها، يبعد الكرة في اللقطة الماضية. هل كان فيها تسلل في اللقطة الماضية؟ لكن رأي الحكم الأول والأخير. الكرة لمصلحة فريق النصر عند اللاعب بوزيد دادش، بوزيد خطر لمصلحة فريق النصر، خطيرة وصعبة لكن جمال سلطان لم تكتمل، ترجع في وسط الميدان. وبهذا مشاهدينا ومتابعينا الكرام يعلن حكم اللقاء حمزة تموني عن نهاية لقاء الكبيرين وقمة الكبار بين النصر والأخضر بفوز الفحامة على العنيد بهدف مقابل شيء، جاء في الدقيقة 14 من